السلام عليكم الشعب الجزائري داخل الوطن وخارج الوطن. هذا message صغير لوزير العدل. يا والله ما على بالي، اللي يقتل قط، اللي يقتل قط، على كل حال القط فاني عنده عمر وعنده عنده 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 خلقه ربي. message ليك وزير العدل، يدخلوا للحبس وطفل في عمره 14 سنة جاي للدنيا، باباه طامع فيه والطمع في كل الله، هو اللي في كتافي، هو اللي في حياتي، هو اللي تاكل عليه من اللي زاد وانا نحافظ عليه. الشوكة من الشوكة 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 ما نبغيهاش تدقو. واليوم بعثوا انا المؤسسة يقرا، مؤسسة جزائرية تاع دولة، مسلمين ومكتفين للشعب الجزائري، وقدرهم عالي، كاع الشعب الجزائري قدرهم عالي. mais انا وليدي بعثوا المؤسسة يقرا، من يبعثوا لا يحرق، بعثوا المؤسسة يقرا. السيد وزير العدل كل احتراماتنا ليك، الرئيس تبون كل احتراماتنا ليك، احتراماتنا كاع للمسؤولين، كاع اللي في بلاصة ومسؤول احتراماتنا ليه. mais انا وليدي mais داخل مؤسسة، والطابق الثاني مهود طايح على راسو مفرتخ ميت، بقاو فيه شعرو قيناتو لا علينا، المهم طايح داخل المؤسسة. واحد يقول لك دمروه، واحد يقول لك زلج طاح، كل واحد وش يقول. نتمشى في الطريق يعيطوا لي يقولوا لي هاشا كاين. انا انقهرت يا السلطات العليا، انا انقهرت. حلوا لنا قضية، حلوا لنا تحقيق في هذه القضية. ما تقش نصبر، راني قريب نهبل ومانيش باغي نزيد نهضر. انا نضريت، انا بروحي نضريت من روحي من الهضرة اللي راني نهضر فيها، ومانيش مضاري ندير les vidéos. انا غاضني الباطل وغاضني الحقره، اللي انسان زوالي ما عنده لا معرفة، ما عنده حتى حاجة، انسان زوالي، انسان زوالي تيبانه باه يشريها اللي حتى يتخض. مانيش باغي ندخل في هذا السوق، mais غاضتني عمري وغاضني وليدي كاع على هذا الباطل وعلى كاع هذا الحقره. انا وليدي ميت داخل المؤسسة رايح يقرا، ما بعثتوش يموت، ما بعثتوش يحرق، ما بعثتوش وزيد وزيد وزيد، ما بعثتوش ي risquer. انا بعثته يقرا، ملك طاح داخل المؤسسة. هذه المؤسسة تحمل المسؤولية تاعها، دير شا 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 في الدين. احنا جزائريين ومسلمين ربي سيديها. استغفر الله، لا حول ولا قوة الا بالله. يا الشعب الجزائري بارطاجوا لنا هذا الفيديو برحمة الوالدين، وربي يستركم، ربي يستركم، بارطاجوا لنا هذا الفيديو. انا باغي يوصل لوزير العدل يدير لنا تحقيق، يدير لنا تحقيق في هذه القضية. انا وليدي انا راني باين نهبل، انا يا صي ما قديتش، انا صي مرت. والسلام عليكم، وسمحوا لنا الشعب الجزائري داخل الوطن وخارج الوطن.